القصيدة بعنوان منازل القمر. ما كنت أعرف ما الجنون، وكيف تلتقي الحواس لتعلن ثورة تشعل القلب نارا في شرايين الجسد، وترفض أن تكون تلك القابلة التي جاءت لتخرج القلب من رحم السحاب. لفت الكون سنون تقاذفته الأعاصير من المجهول إلى المجهول، بهدوء وسكون. وما كنت أعلم أن لك جاذبية تفوق جاذبية الأرض، حين نسمي العشق ثورة أو غباء وجنون. فدوران القمر حول الشمس صار جزء من تلك الطقوس العابرة، المحلاة بأزهار الربيع والمعطرة بالياسمين. ولكي تكتمل الدورة سابق الزمن داخل المد في أعماق البحر، وأعلن الجزر عصيانه، وتراقصت النجوم حول مائدة العشق الأخير. فلا شيء يشبهنا بحضرة التشابه حين تعلن الشمس محبس القمر، نور يحيطها هالة، وأن المخاض في زمن العجائب ذو شجون، وحركات الكون في ذاتها هي من نوع الفنون. ولكي يرتدي القمر لونا قرمزيا يظهر في حضن الشمس ربيعي الفصول، وحبات ليل تتراقص في دمنا، أو عقد القنفل قد تحلل، صار أحلى ما يكون. ما كنت أبدي مشاعري، لكن رؤية القمر في ليلة البدر والتقاء الجدي بالعقرب صدفة كان بهجة، كان حلم ومسرة وهدوء وسكون. تراه كل الكواكب حين يمشي يغدو سراعا ومحاقا، ويأسوني كلما صار خسفا في الليالي. تتشابك الأيادي تغرد البلابل ويسطح الحسون، لكن الكسف في حضن الشمس حيرني. أنظر إليه بمرآتي وأرى الناس كل الناس إليه ينظرون. أريد أن أراه وحدي فوق السحاب وبين النجوم، فغبار الشمس غطى ناظري. ما عدت أعد أياما، ما عدت أعد أياما، قد تساوي الزمان لدي مع المكان. وتوقفت كالشمس عن الدوران، وعدت من حيث بدأت، وعدت من حيث بدأت. فدرب التبانة مليء بالنجوم، لكنها نشمة ألهبت مشاعري ثم اختفت عن العيون.